السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. اليوم ان شاء الله غنشوفوا واحد ال produit اخر خدمت عليه هذه مدة، غنشوفوا النتائج ديالو ان شاء الله وشنو دار معنا. بالنسبة لل produit هو هذا، واحد ال produit wifi، modem wifi، produit عادي زعما normal. هذا واحد ال produit اللي كيحتاجوه الدول في افريقيا، عندهم شوية مشاكل في la connexion، donc داكشي علاش كيحتاجو produit simple. علاش خدم هاد ال product؟ حيت كما قلت عندهم مشاكل شوية في الويفي. كيحل المشكل هو انه ممكن دير فيه carte SIM ودي معاك، و bien sûr غادي تشارجي وغادي معاك في اي بلاصة تقدر تطلق به ال connexion تخدم به. donc produit simple عادي. هادشي علاش تنقول بزاف ديال الناس كيمشيو كيخدموا على شي produit ات اللي كيتيستيو شي produit ات اللي واعرين زعما هاي واعرين بزاف زعما وما كيخدموش ليهم. داكشي علاش تنقول لك انا في الدول الافريقية بحال هادشي اللي كيخدم، شي حاجة كتحل مشكلة، produit محتاجينو الناس. هداك الشيء ديال الكماليات وداك الشيء اللي كيتباع في الخليج وكيتباع في l'Europe راه ما كيتباعش في l'Afrique صراحة. بالنسبة لهذا ال produit هذا جبنا فيه واحد 1889 order، كونفيرمات لينا فيه واحد 562 و ديليفرينا فيه تقريبا 314، 309، واحد 5 تليفراو اليوم. اليوم راني حابس ال ads وتليفراو 5 غير les commandes قدام وصافي. donc بالنسبة لل confirmation عندي طايحة بزاف، تقريبا واحد 1800، قول 1890، يلاه 500، donc طايحة بزاف. ال cancel عندي طالع، شوف 898 اللي عندي في ال cancel. علاش؟ بزاف الناس ما فهموش داك ال produit اش كيخدم، واخا انا ال créatif مبين فيها ال produit وما كيسحب ليهم ان هاد الموديم ما غاديش يحتاج la carte SIM، donc غيشدو هو غيخدمو غيطلق ليه connexion لله في سبيل الله فابور. donc ملي كتهضر مع البنت اللي كاينه في الكوت ديفوار ديال la confirmation، كيقول لها واش غادي يحتاج la carte؟ تقول لي bien sûr راه ضروري la carte SIM، تيقول لها صافي cancel. فهمتي؟ داكشي اش كان عندي فيه سميتو ال cancel طالع وما قدرتش نسكيلي فيه بزاف، كنت غادي فيه بشوية ما بغيتش نسكيلي فيه. هذا راه تقريبا 3 شهور باش خدام عليه، ما سكيليتش فيه مزيان، مخليه بشوية غادي، واخا هكاك خرجنا رابحين فيه. هذاك الشيء علاش دابا نشوفو ال ads. بالنسبة لل ads هو هذا ال produit، جبنا فيه هنا في هاد l'ad account جبنا فيه 1788، واحد l'ad account اخر جبنا فيه داكشي الاخر. ال cost moyen ديال 1.4 كما كتشوف les ad sets 1.7 واحد، ال cost باقي stable 1.6 1.7 1.1. les costs كان عندي انا غير صفر فاصلة، donc كيطلعوا شوية ولكن ماشي بزاف. كما قلت لكم ما مسكينيش فيه بزاف. علاش؟ ربعه les ad sets اللي طلقت في ال test هما اللي باقي طالق، زدت غير شي وحدين ديبليكيت واحد ثلاثة، وبحال هادو جايبين ليا cost طالع 3.4 راه كنطفيهم. ال total دابا اللي خاسرين فيه واحد 2516 دولار، donc 2 المليون ونص اللي مخسوره فيه لحد الان. علاش ما سكيليتش فيه؟ حيت كما قلت انا دابا هاد ال produit قبل ما تيستيتو وبينتو البنادم قبل ما نجيبو، وريتهم ال test ديالو وريتو كلشي. هاد القضية ما كاينش اللي كيديرها في العالم، انا الوحيد بكل افتخار، ولكن زعما بهدف الاستفادة باش الدراري يستافدوا. داكشي الدراري ناضو كيكوبيو، يعني شافوني تيستيت ال produit مشاو خدموا عليه، donc كاينه منافسه. ما داكشي علاش ما نقدرش انا نغامر فيه، نجي فيه des stocks كبار ونحط فيه بزاف ال ads، ما نقدرش نسكيلي فيه، نخليه غادي بشوية. داكشي علاش ما درناش فيه شي نتائج كبيرة. donc شوفوا ال résultat ديالو، جبنا فيه تقريبا، هو ال produit كيتقام لي 80 درهم من الشينوا، واصلني لكوت ديفوار. جبنا فيه 1889 lead، يعني commande، كونفيرمات فيها 562 وليفرينا فيها واحد 314، donc total sales واحد 122 الف درهم اللي هي 12 مليون و 40 الف ريال. خسرنا فيها في ال ads 23 الف درهم، 2500 دولار حولتها للدرهم عطاتني 23 الف درهم. ال product خاسر 25 الف درهم، ال service cost واحد 23 الف درهم و 500، donc في ال profit شاط لينا واحد 5 المليون تقريبا و 300 درهم، 5 المليون و 300 درهم مزيانة واحد ال produit اللي ما مسكيلينش فيه، ما دايرينش فيه واحد ال hard scaling. علاش واخا مسكيليش فيه؟ راه déjà خدام بينا في اربعة ديال الدول. انا بينت دابا الكوت ديفوار باش نبين الدول الاخرين، donc خدام به في دول اخرين، انا بينت غير كوت ديفوار. وتقريبا الدول الاخرين حتى هما فيهم نفس الربح ما بين 5 المليون، 4، 3. Donc ممكن تحسب. هاد الشيء اللي كاين في هاد la vidéo. ان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله غنشوفو produit اخر.